ما تنساش تخلي مع المتابعة و j'aime للفيديو. نعطيك واحد السؤال: واش كتقلب على طرق جديدة ولا كتعتمد على المعلومات اللي كتسمع من عند الناس الاخرين؟ هي شوف، سؤال شوية صعيب، فهمتي؟ يعني ما عندوش شي جواب حاسم. يعني الا جاوبتك بحال غادي نأيد ناس وحدين اخرين، نقول لهم قلبوا على افكار جديده، ولا نقدر نتفادى هذا السؤال من الاحسن. نعم، من حقك. كيفاش كتشوف المستقبل ديالك؟ واش كتأمل تحقق الأحلام ديالك في أوروبا؟ واش غنقول لك، الغيب تيعلم به الله سبحانه. لا إله إلا الله. والمستقبل بيد الله ماشي بيد العبد. هو الانسان تيكون تيحلم، دوك احلام ما كرهناش نحققوهم. المهم حنا كنديرو اسباب. والكمال على الله. والكمال على الله. بصح. واش سبق ليك، واش كتواصل مع العائلة ديالك من بعد ما جيتي لهنا، وكيفاش ردة الفعل ديالهم؟ خويا نسيم، باش نقول لك، انا الاب والام ديالي متوفي. الله يرحمهم. امين يا ربي. الله يرحمهم. وما عنديش خوتي. يعني حتى شي واحد في العائلة ديالي، بالنسبة للخوال ولا العمام ولا حتى شي واحد ما عرفني فين كاين، ولا اللي ما كنتواصلوا مع شي واحد. يعني حتى الا كتب ربي الموت ما غيسيق لي حتى شي واحد اخر، فهمتي اخويا نسيم؟ يعني انا ما عنديش خوتي، وكما قلت لك الوالدين ديالي ميتين. بالنسبة للعائلة راك عارف العائلة دابا بالنسبة للوقت قاصحة، فهمتي، المعيشة غالية، يعني كل واحد ملهي في شغالو. ملهي في شغالاتو، فهمتي؟ يعني تيشوف ولادو، تيشوف مصلحتهم ومستقبلهم. يعني ما كاينش اللي غادي يسول فيك ولا لا. واني حاليا كريم، حنا ما كنسينوش شي واحد، كنسينو الله هو اللي كيرزق كلشي. ربي كبير، ماشي خايب حتى حد بصح. داكشي اللي كاين اخويا نسيم. آخر سؤال عندي، شنو هي الرسالة اللي تبغي توصل بخصوص الوضع ديالك والحلم ديالك؟ هو شنو نقول لك، هو رسالة غنوصلها لولاد بلادي وبنات بلادي. يعني الناس كاملة. نوصلها لولاد البلاد وبنات البلاد. اللي عنده شي فكرة ديال الهجرة، يعني وكان بالغ، يعني إنسان بعقله يعاود يفكر، حيت هي في الأول كتجيك فكرة ساهلة. فكرة كتنوض كتجمع paquetage ديالك، كتهز شكارتك حوايجك، تتقول صافي غادي نمشي، غادي نهاجر، غادي واللي ما كيكونش إنسان عارف شنو كيتسناه. كما قلت لكم، حاولوا تشوفوا طرق قانونية باش تمشي. كاين contrat، كاين غادي كاين شحال من واحد يقول لك علاش انت دابا اللي كتهضر ما شتيش contrat. خويا لو كانوا الفلوس كانوا ظروف يعني ديال العيش اللي هي مزيانه وكذا، نقدر نشوف contrat، نقدر نشوف بزاف الحوايج، ولكن تقدر تكون ظروفي ماشي بحال ظروفك، وتقدر انت تكون دابا اللي كتشوف فيا ظروفك احسن من ظروفي. يعني الا كان ربي مسهل عليك وامورك ميسرة، سواء كنتي اخ ولا اخت، حاولوا تشوفوا طرق قانونية. يعني الهجرة ماشي عيب، باش تهاجر من بلادك ماشي عيب، النبي عليه الصلاة والسلام راه هاجر، ولكن باش تجي تضيع راسك في بلادات الناس وتكرفص، يعني وتخلي والديك مهولين عليك، يعني ما كاينلاش، ما كاينلاش. انا لو كانوا عندي والدي ولا كون رجعت لعندهم، بحكم ما عندي حتى شي حد، يعني فين ما كنت ما عنديش مشكل. هو عندك أخ. خويا الحمد لله، وتا المشاهدين راهم خوتنا الحمد لله، حنا خوت في الإسلام. على كل حال. هو كننصح وكنركز على القاصرين، ما تخليوش والديكم مكرفصين. اللي كيشوف في هذا الفيديو هذا، أنا كنوجه لكم رسالة للقاصرين، ما تخليوش والديكم مكرفصين. حيت شفت هنايا آباء وأمهات كيجيو كيبكيو تيقلبوا على ولادهم، هازين التصاور ديال ولادهم كيقلبوا عليهم. ما تخليوش والديكم يوصلوا يعني لهاد المرحلة. oui، حيت بنادم. قاصرين كيسمعوا. كيسمعوا راه الهجرة كانت شي هادي فكرة ديال اوروبا هادي. كيقول راه نطلع، ما كيقولهاش حتى الوالد. هادي يعني فكرة غلطه، ما كنصحوش الشباب يعني يديرها، اكثرية قاصرين. بنادم كبير يعني في l'âge راه كيعرف شنو كيدير، كيعرف واخا خطأ غادي من نشوف خويا الصواب. نسيم، واخا غادي نهضروا دابا، واخا غادي نهضروا وغادي ننصحوا الشباب وغادي ننصحوا الدراري الصغار، الانسان ما غاديش يحس بهاد الهضرة هادي اللي كنقول له دابا. حتى غيجي ولكن هنا ويعيش. الا جا وجرب، يجرب غير نهار نحطو في هاد البلاد هادي، ما يعني لا ريال لا جوج، ما عندوش شي حاجة في جيبو، ونحطوه ويشوف يعني يعيش شنو عايش الحراق، ما غاديش يمشي. حيت كاينين دراري جاو بفلوسهم وشافوا المعاناة ورجعوا لديورهم دابا. كانوا معايا هنايا وشافوا معاناة وشافوا بزاف ديال الحوايج اللي ما يتخيلهمش العقل، ورجعوا حالاتهم عند والديهم. الله يسهل عليهم. الله يسهل على كل واحد. يعني ما نبغيش شي واحد يضيع في هاد البلاد هادي. وانت دابا بحكم نتايا دابا عام وانت هنايا. يعني تراجع من هاد الفكرة هادي، ما كتفكرش؟ شوف، مرة كنقول نمشي نعاود نرجع نخدم وكذا، مرة عاوتاني كنقول جيت لهنايا فهمتي، يعني ضيعت عام، ما يمكنش نتراجع، وكيبقى شوف ربي شنو كتب. بصح الشيء اللي كتب ربي لنا. شنو كتب. إلا كانت شي حاجة مكتوبة لك ربي كيدير لك أسباب. الإنسان اللي وصي الدراري وناس خوتي وخواتاتي، الإنسان ما يبعدش على الله ويكون قلبه زوين مع الله ومع العبد، ربي راه ما كيخيبش. وأهم حاجة الإنسان يفكر. يعني سيدنا الوالد قال لك ما تخمموش، خمموا ولا ضربوا. ضربوا مخص. ضربوا مخص، فهمتي؟ الإنسان يخمم ويفكر مزيان وعاد يعرف شنو، فهمتي؟ يعني قال لك اعقلها وتوكل، ماشي نجي نزبط يعرف ديالي. بنادم فين يحط رجليه. يعني نخمم بزاف، نعرف العواقب ديال ديك الحاجة كيف ما كان نوعها، ماشي غير في الهجرة، أي حاجة بغى الإنسان يديرها في حياته يعني يشوف العواقب ديال ديك الحاجة. حيت أنا كنت عارف العواقب من ال départ قبل ما نجي لهنا، نحاول ما نجيش. كوراني مازال خدام بديك البركة اللي كنت خدام بها ومقام، فهمتي بلاتي. وراني دابا جيت كما تنقولوا دخلت في المعمعة، فهمتي؟ فهمتك. باش كتدخل لهاد الدوامة ديال الهجرة صعيب باش تخرج منها. صافي عقلك كيبقى كيفكر صافي فيها. عقلك كيبقى exister مع ديك الحاجة. OK، فيه. فهمتك. الله يسهل على الجميع. آمين. بالنسبة شي واحد في صحابك دخل déjà عاود ليك شنو عاش، كيفاش لقى المعاملة تما لداخل في مليليا، شنو كان؟ شوف بزاف، ماشي واحد ماشي جوج. بزاف ديال الدراري، كاين اللي كان جامع على الكرا، كاين اللي كان جامع على صحبه غير هنايا، فهمتي؟ تلاقاو دراري نتعاشروا بعضياتنا، فهمتي؟ تيكون الحكم يعني نفس العمر، نفس فهمتيني ولا؟ كاينين الدراري دخلوا اللي لقاو معاملة مزيانة من عند الناس ديال l'Espagne، مليليا، فهمتي؟ يعني كتدخل لل cité، كاين البلاصة ديال ال mineurs بوحدهم. فين كيجمعوا الحراقة الكبار. وكاين ديال ال majeurs بوحدهم. كاين ال cité وكاين السنترو. السنترو. السنترو وال cité. تدخل كيعناو بك، تيدوزوك عند الطبيب، تاكل، تشرب، تيعطيوك حوايج، تيدفعوك ال dossier ديالك de séjour. باش كيقادوك المسائل ديالك، راه كتطلع اسبانيا. شوف انت ديك الساعة فين كتقرر تمشي، فهمتي؟ يعني ماشي هما اللي كيقرروا، انت اللي كتقرر لا، فين انت اللي غتمشي. كتقرر فين غادي تمشي. شوف كاين دراري دابا هما عندهم فالنسيا، كاين اللي مشى لاوفيدو، كاين اللي مشى لبرشلونة، كاين اللي مشى لمدريد، كل واحد فين تيبغي يمشي، فهمتي؟ داكشي تيبقى le choix ديال الانسان، اختيار ديال انت فين بغيتي تمشي. تكمل حياتك. تراجع فين تكمل. وكاين شوف راه ماشي باش نقول للمشاهدين، ماشي كلشي كاع اللي تيطلعوا اسبانيا مثلا محارين وكذا، راه تيمشيو تيلقاو فهمتي فلوس في الزنقة. راه كاينين دراري كنعرفهم، كاين دراري كنعرفهم. لا كنشرح كنوصلوا واحد الفكرة للناس بان ماشي كاع الحراقه اللي كيوصلوا مثلا تيحققوا داك الحلم باش يطلع اسبانيا كيلقى الفلوس طايحة في الارض. ماشي حتى question ديال تيلقى الفلوس. لا زعما ما كيلقاهاش. كاين اللي تيمشي يعني عنده واحد الحرقة في القلب ديالو، مثلا تيكون عنده والديه في شي ظروف صعيبة ولا اللي تيبغي يصوفيهم، تيبغي فهمتي يعني كنقول يعني تيبغي يعوضهم، فهمتيني، ديك المعاناة اللي كان تيشوف والديه فيها ولا يعني كيبغي ي développer العيشة ديال والديه، فهمتيني. وكاين عاوتاني واحد النوع اللي ربي تيسهل عليه وتيطلع مثلا اسبانيا ولا تيوصل لاسبانيا تيمشي لبلاد وحده اخرى، يطلع بلجيكا، يطلع فرنسا، لاني تيمشيش باش يخدم، ما تيمشيش باش يضرب تماره ويكون راجل بكتافو، تيمشي تما كيلقى واحد فهمتي واحد الحرية، وديك الحرية كيشدها انسان بالمقدو، فهمتيني ولا لا اخي؟ يعني كيمشي مثلا عاد كيمشي يتبلا، كيمشي بزاف د الحوايج خايبين، يشرب ويمشي. الا كنتي غادي دير هكاك les boîtes البنات، voilà، الا كنتي غادي دير هكاك غير ما تمشيش بصح، فهمتي. الا كنتي غادي دير هكاك وسهل عليك سيدي ربي وصلتي لديك حققتي داك الحلم، الناس علاش كيمشيو لتما؟ باش يصوفيو راسهم، باش يصوفيو راسهم، يعني تمشي تبقى على خدمة مزيانه، فهمتيني، يعني تقاتل كابر، نكون بدراهم، نخدم، نمشي نجمع شوية الفلوس، نجي مثلا نصوفي الوالدين ديالي اللي عنده الوالدين ولا عنده خوت ولا عنده فهمتي، ولا يصوفي غير راسو على الاقل، حتى الا ما عطاش الوالدين ولا الوالدين اصلا فاش كيشوفوا الولد ولا تيرتاحوا، كيرتاحوا فاش كيشوفوا الولد ولا البنت يعني صوفا وكيرتاحوا. غادي تمشي مثلا لاسبانيا باش تشرب وباش فهمتي، كاين اللي كيمشي كيسرق، كاين يعني.